ابو مليون وين؟ 14/1/2025 هاي الطلايين مال السنة انباع الزوج ب 800,000 اشتراها القصاب 800 والدلاليه. رقم صعب واحد. يجي ويا الدلاليه 815 الزوج. ليلان يسوي طنه بلذا. شاوك شاوك. هاي غنم جدو. والله قادر كرم، قادر لا، كرم. ترجع لهلا. قادر كرم، شاوك شاوك هاك. يابا يستاهلون اثنيناتهم. شايفين الف خير. طليان كاكونر، طليان كاكونر. ليلانية شاوك. نا شاوك شاوك، هذا هو. كل عمي غلطانين، مو ليلان، شاوك. والله اساسي حويجيه، والله بابي خاوني اساسي غير. يعني ابو محمد. مزح مزح. اسولف لك. بابير او كابرا. انت جاي تصور، جاي تصور. هاي الغنم مالها عرج بحج حواس. لا، حج جهاد الله يرحمه. الله يرحمه. جدي يا زلمة هذا والله. الله بالعكس. ايه. يلا بارك. هذا اشترينا، يلا طفى التصوير. ايه جد. بيها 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 بالغنم الحجي بيها. ايه منو هين حج منين اخذها؟ ما ادري اخذها من حج هذا. هي هو جدي يصير. جده. شايف خيره. شايف الف خير. بس بيها. رحمات على الروح الميتين والطيبين، صلوات عليك يا رسول الله، صلوا على الحبيب محمد. ما شاء الله سوق غنم كركوك. بسم الله الرحمن الرحيم. سوق غنم كركوك اليوم 14/1/25. عندنا ذن الدجات ليلانيات حلوات بشكل حلوات، 15 دجة راعيهن يطلب عليهم 900. ما شاء الله سوق غنم كركوك. الزوج نرجع ونقول الزوج يطلب عليه 900. اوه ليش؟ اقف، رد رقم تليفونك يا ابو حسن. 0773. 0773. 160. 160. 8180. 8180. يتواصلون ويا صاحبهم. دقيقة دقيقة بس نكمل دقيقة. سوق غنم كركوك 14/1/2025. هذن انعاج ليلانيات مبيوعات ب950. سوق غنم كركوك. الزوج ها مو الواحد، الزوج للعلم، الزوج هذا الطلي واصل 460. هو احنا انا على مود يعني ما يرهم. هاي عمي الشيخ ميدان. الطلي طلي، شوف هسه الطلي، هي الشيخ ميدان، هي انت هذا الشيخ ميدان شيخ سوق الغنم. احنا كل ما نصور عمي الشيخ ميدان. هاي عمي فخر الدين كاك محمود ملا نوزاد ابو زيت الزيتون ينهزم. ابو زيت الزيتون شلونك؟ زيت الزيتون شلونه؟ درجة أولى. الله عليك، تعال صورني أنا وكاك ميدان. أنت صورني. يلا. كاك ميدان. ايه. شيخ سوق الغنم. ايه. أنا محدثكم أبو محمد العراقي، وهذا عم الشيخ، أحسن شيخ وأحسن دلال بسوق الغنم. كاك محمود، كاك فخر الدين، صورنا كلنا. إيه. اليوم 14/1/2025 سوق غنم كركوك. اخوة سوق مشي. لا والله سوق شوي، شنو مش؟ والله خوش سوق، والله درجة يك، والله اليوم درجة يك. اليوم سوق غالي، مو درجة يك، درجة أولى. والله درجه اولى، وهذا عمي ميدان يوميا يطلع. والله يابا الحمد لله، الحمد لله خير. الحمد لله اليوم السوق غالي والله. خير من الله. وعليكم السلام. هذا تيسين مرايع سوق غنم كركوك 14/1/2025. اثنين مرايع، ايش تطلب عليهم؟ مطلوب عليهم 1,100,000. اذكر الله، 1,100,000 يطلب. اللي يريد هنا يخابر. ايش قد رقم تليفونك؟ قاسي قديم 0770. 0770. 125. 125. 125 34. 34 34. 17. 17. سوق غنم كركوك، اللي يريد ان يتراسل ويا راعيه وهم تساهل ويا اللي يخابرك. خيي. ان شاء الله يبشرون. ايه مرايع، مرايع مال جنيا. والله درجه اولى. تيوسه تيوسه، مو اي مخصيات. مو كباش، كاملات تيوسه كاملات. سوق غنم كركوك تيوسه ومخصيات. شو يصير؟ يصير مرياع، يصير مرياع. ايه. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. سوق غنم كركوك. هذا كبش الأدرع على كر، هذا كان قبل الرغبة عليه درجة أولى. حويجة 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 يسوي ضيجة. شلون كبش ما شاء الله، مال سيد عمار المشاخي. سيد عمار ما شاء الله يا ربي، ما شاء الله يا ربي، صلوات عليك يا رسول الله. رقمك اخاف احد يخابرك. ايام ابو محمد. لا رقمك، رد لي رقمك. 07 0785 1 2 3 1 2 3 5 5 5 3 3 0 0 3. 3. اخوانا اللي يريد الشبش يخابر ابو العانه، صاحبه هو هذا سيد عمار المشاخي، سوق غنم كركوك. ما شاء الله حول. شلون شبش ما شاء الله، مالك يمك ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. درجه اولى. واللي يريدوا يتواصلوا ويا راعيه. والسلام عليكم. 14/1/2025 سوق غنم كركوك. هاي سوق المعز. هاي شو تطلبون على العنز؟ والله عمي اسعد هذا مال لحم. اي الوحده طبعا عليها 350. 350 بيش تخلص تقريبا؟ والله 25 20 هيك. يعني 325 بس مال لحم. هسه بعتمو؟ 25 كيلو. الشاب 25. بعتمو؟ بعت الكاكا على سعودة 330. 330 وحده منهم. 25 كيلو فوق. 25 كيلو تطلع العنز. معز درجة أولى. عبد الله هذا تيس لك ها؟ تيس مال جنيا في شيرات. مال فحل. هاي جماعة رادوه يسمونه عارضي. يسمونه عارضي. رد رقمك. اطلب عليه 4.25 هذا. 0770 0770 0 611 611 65 665. 665. اي شيء تحتاجه. هذا اللي يريد معز يخابر هذا الولد. معز خوش معز. وهذا التيس مال جنيا، تيس درجة أولى. وعليكم السلام. 14/1/2025 هذا المعز. عمي هاي العنزة الشامية بيش تريدها؟ ها؟ مال بيع مال بيع مال بيع مال بيع. ماخذه فحل وراها جدي. هي اصليه بس جديها مو اصلي. ايه جدي صاعد عليها افغاني، يعني من ابوه افغاني، بس ما شاء الله شلون ضرع عليها. عمي بيش رايده نهايته من الاخير. مو الي انا ما اشتري، انا بس انشر. انت رقمك يخابرونك اذا احد يريدها؟ رقمك ايش قد؟ موبايلك؟ اسيا. اسيا 070 0770 219 219 78 78 58. 58. اخوانا اللي يريد هذه او هذنيك كان عايدات كل اللي هو المعزه هاي هذا هم له. فاي عنز يريد يتراسل وياه يخابره، وهم هو يتساهل وياكم ان شاء الله. شو ما شاء الله شلون ضرع عليها. سوق غنم كركوك هم صخل وراها. هذا سوق المعز عندنا بكركوك. لا هو صورتك راحت بعد. ايه عمي هذاك من المعز والله باع ما باع. باع اي باع. بيش راح عملت؟ والله ما ادري. ها؟ والسلام عليكم.